السلام عليكم. علاوي، شلونك؟ خلينا نشوف اجواء الحظر اللي عندكم. بدت سالفة البث والهاي. ليش بالحظر يزيد البث يا اخي؟ جاي نشم ريحه السمك. هلا ابو عباس، مساء الخير، شلونك حبيبي؟ شلونك؟ يا عمري، ما شاء الله. هاي اجواء الحظر اللي عندكم، ها؟ اجواء الحظر. شوف علاوي، البصرة ولا سيارة بيها. كلها فاتحة بث. مقتدى، شيء منور حبيبي. ها. شوف والله، شوف والله، شوف. تعال ضويلي، تعال ضويلي، خلينا نشوف شو مسوين اليوم. رهيب. رائع. لذيذ. جيب لي. والله خلينا نشوف، خلينا نشوف، خلينا نشوف ايش طابخ هنا. حلو. شوف بالحظر كل شيء نطبخ. فن. لا لا، خرب يومك زوين. شنو؟ مال بنت اختي. لا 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 يا اخي، انت طفل؟ شنو يوم هي مسوي لنا طرقعه؟ ايش بيك انت؟ ما تدري ايش بيك؟ حار حار، شغل عباس، طلع، ايش بيك؟ تحكي صدق؟ صار دجاج، صار دجاج. وينه وينه وينه؟ يقول لك حارة. يلا يلا، اوقف اوقف اوقف. طيب، انا اخذ لها واحد والله. حسين يا اخي، بطل هاي سوالفك، بس بطلن بطلن، يوميا مسوي لك سالفة. هسه مو خطيه بالاسم. يلا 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 يلا. يعني بيمن افتح، بس افتح لي، بس افتح لي، بس. لا، وشعري راح تحرك، حتى شعري. خلصت هاي الفتحة. اختفي اختفي. ماع ماع ماع. اليوم خطوة، انا اجيب له واحد. جبته؟ وينه؟ وينه؟ وين جبته؟ ايش بيك انت؟ راح حاجة سيئه صار. ماع. انا عصرت الضحك والله العظيم. باع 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 ماع. اليوم هذا ما القى. ايش تلقاه بعد؟ هو خرب بس يعني مو ذا طلعته. جاب النار لعب. بس وقت يا اخي، ايدي احترقت ولك. يلا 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 يلا. ايدي ولك، جيب جيب نار، جيب جيب جيب، ما لابس بدان كاملة، جيب جيب. يلا. حتى لو طلع شنو؟ الف الخبزة واعطيه هي، شو اسوي؟ يلا يلا بقى، يلا يلا. مقتدى، ايش فيك محاط؟ هلا هلا هلا، بس ايدي هذا. عفيه. هاي وصلت، شنو هاي؟ لا يلا خذها. لا. يعني وين اودي؟ شنو؟ لا. الف لها بخبزه، شو اسوي لي؟ والله. الف لها لا. بخبزه واعطيه اياها، شو اسوي لي؟ خطيه. جيت من الدخان. اجيب لها اليوم باكر واحد. تبعد لا تليفون ما تقدر الخارجي. عوفه عوفه عوفه. مقتدى مقتدى، بعد هذا وديه الامور. خرب التليفون. هسه بعد ما تشتهي تاكل، مو؟ هاي شنو هاي؟ البطارية. البطارية؟ والله قلوبها؟ لو هاك هاك هات تليفونك، هاك. شكو شقة مو حلو اسوي، شكو شي عكسي اسوي. يعني انت كلك عكسي، انت عكس الناس كلها بكل شيء. بكل شيء. اضحك اضحك عليهم. طن طن طن. تو واحد علق لي قال خطيه، التليفون خاب بيه اغراض مهمة. لا، بي بس لا. بي بس العاب. الله حيو، الله حيو، الله حيو. هلا هلا هلا. العقيد، حيينا، حي العقيد. يلا علاوي، يلا حبيبي، مع السلامة. شكرا على الضيافة، شكرا على الدجاج، وعذرنا على التليفون. بعد لا ترى. بعد حضر اللي براسك ونام. الحظر ضوجني.